اليوم انا وحسوني عندنا مهمة، اجانا غندور صورنا لكم اياه. منه راح اشوفكم مراحل النمو مالته ان شاء الله. هسه بدينا نعلمه عالزق، والحمد لله تعلم عالزق. ان شاء الله اصور لكم بعد من يكبر شباب، ومثل ما وعدتكم من يكبر اصور لكم اياه. شوفوا هذا البطل، يا الله شباب. وهسه شوفوه طير كبر، وهذا اول حمام إله. يا الله. السلام عليكم شباب. طبعا اليوم انا وحسوني عندنا مهمة، اجانا غندور صورنا لكم اياه من اول ما وصلنا وهو صغير، وزقيناه وكبرناه لحد ما وصلناه وعبرناه مرحلة الخطر ان شاء الله. وراح نصور لكم فيديو ثاني شلون اللقنة يحكي، وان شاء الله من يقوم يحكي هم نصور لكم اياه. خليكم ويانا، الفيديو طول هواية بس انتم تستاهلون. لا تنسونا باللايك والاشتراك. يا الله. السلام عليكم شباب. طبعا هذا غندور روز ابو عيون حمور، للاسف امهاته ذبلنا ما زقنا. راح اشوفكم مراحل النمو مالته ان شاء الله لحد ما يكبر ويصير اليف. راح نزقه احنا كل يوم واشوفكم، اعلمكم طريقة الزق لحد ما يكبر ويطير ان شاء الله. الفيديو راح يكون طويل وراح ياخذ من عندنا وقت طويل ان شاء الله، بس راح اسوي لكم اياه فيديو حلو. هسه بدينا نعلمه عالزق، والحمد لله تعلم عالزق وجاي. يا اخي شوف شباب، طبعا الصورة ما واضحة لانه كاميرا ترجف، بس مبين قدامكم. باعوا الحمد لله. هسه بالاخير اشوفكم معدته شلون صارت، لانه اكل الحمد لله. باعوا شباب، هاي معدته. طبعا ما زالت العناية مستمرة بهذا الحلو. شوفوا هاي معدته، ان شاء الله اصور لكم بعد من يكبر شباب، ومثل ما وعدتكم من يكبر اصور لكم اياه. شوفوا هذا البطل كبر الحمد لله، بعده ياكل وبنفس الخاشوقة. هاك هاك، هذا صار اليف ان شاء الله، وان شاء الله اصور لكم اياه من يقوم يحكي ومن يصير عنده حركات هم ان شاء الله اصور لكم اياه. هذا الطير يراد له خلق ويراد له ما تنساه، مو تجيب طير وتذبه، لا توكله لا تدري بيه لا هاي. هذا لازم كل وقت الموبايل وتوكله بالتوقيت المناسب حتى يكبر ويقوم يحكي. ومثل ما تشوفون الحمد لله عبر مرحلة الخطر، وكل يوم جاي اطلعه اشمسه واخليه يشوف العالم الخارجي حتى يتعلم، حتى من بالمستقبل تقدر تطيره وتصيحه ويجيك. الفيديو بعد ما مخلص ان شاء الله، خليكم ويانا لحد ما نكمل الفيديو ونكمل مراحل النمو مالته. يا الله شباب. وهسه شوفوه طير كبر، وهذا اول حمام إله، ضروري جدا حتى يخلص من بقايا السريلايك البكتيريا اللي صايرة بيه من الزاق، لانه اكيد تعرفون يوقع الريش مالته هاي. فنسبحه، شوفوا جاي ينزل منه ما يباقي له، وان شاء الله هذا اخر فيديو، هذا اخر لقطة، وان شاء الله اصور لكم اياه من يقوم يحكي. ان شاء الله اصور لكم اياه شلون قام يحكي واعلمكم طريقة التلقين الصحيحة. ان شاء الله الفيديو عجبكم. الفيديو طول عندي هواي شباب، فخلونا لايكات وتعليق حلو. هذا الحمد لله كبر، وهذا الحمام حمام الهنا ان شاء الله. تحياتي للجميع.